السلام عليكم، بالله شوفوا الفيديو هذا، هاني راجع لكم. القصاب. علاش تبدا عليه برشا؟ عمل لي دواء، عندي شريقة نلحقهم بعد الناس. لو شنو؟ غطي روحك، غطي روحك. هاي هي تو باش تقعد هكايا في الوسخ هذايا؟ يا خويا، ساقك لاباس ولا؟ لاباس عليه، 1000 مرة تيجي وتنقص. تعرف تجي وتنقص، لاباس عليه. سنة شي المرقة نعمل certificat. وشكون روح بيك انت؟ شكون روح بيك من السبيطار؟ هاي. هما قالوا لي جاتني ambulance هزتني من غاديك، هذا خرجت روحت لي من بعد نوصل هناك. شنو المسؤولية نتاعك هناك؟ اي تمام. شنو هو سلاح الحالة هاي؟ هو اي مسؤول. ها؟ اليوم باش تطلع في الدنيا. اسمعني عاد خويا. بعد شوية ثم بروته باش تجي. اسمعني عاد خويا، ما تعمليش انا اللي يجيك شنو ما يجي. لا لا، ما يجيش. ما يجيك حد، ما يجيك حد. هذا من الحومه نتاعنا، هذوما جماعه. معاك، نحن معاك، معاك. حتى انا ما نحبش يكون يعرف الحكاية بتاعي. لا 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 لا، حتى باهي باهي. انا مسؤول انا. انت المسؤوله. هما خرجوها سلاح من السبيطار. نقصد في الحكومة أنا ولج القحاب اللي شادين الكراسي يسميوا رواحهم مجاهدين. انتوما مخربين، ينرجع بومكم القحبة، تفو على زكمكم القحبة انتوما والنبالة.